سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم حندير معكم صابلي الورده. عندي هنا 250 تاع سكر، 250 تاع مارغرين، عندي 100 غرام سكر، نخلطهم مليح. هكا هما تخلط très bien هذاك السكر مع المارغرين. عندي زوج حبيبات بيض، نزيد معاهم un sachet تاع flan تاع 50 غرام. نزيد لهم زوج مغارف حليب، نزيد عليهم شوية تاع ملون احمر كرزي باش يعطينا اللون. نخلطوهم مليح. مرة ما تخلط très bien، نفرغ بالعقل وراني نخدم فيه حتى نكمل كاع هذاك الخليط هكذا. نزيدو غير بالعقل، تنزيدوه كامل. هنا نحيت ال spatule راني نكمل فيه بيدي، ناخذ معايا. هنا مور ما كملنا خلطناها، حنزيد لها نص كاس تاع noix de coco. كما نعرفوا noix de coco تمشي très bien مع la fraise. نخلط très bien. نزيد عليها نص كاس تاع مايزينا، نخلط très bien. هنا مور ما دخلنا très bien هذيك la maïzena، عندي نص مغرفه تاع la levure باش ما يتبدلناش الشكل. هنا درت هذيك la levure، نزيد معاها كاس تاع فرينه. ندخلو الفرينة تاعنا بالعقل. راكم تشوفوا معايا ما نعجنوهاش، تولي عندنا une pâte طرية. هاي la pâte تاعنا كاش تكون تجي طرية و même temps ما تلصقش في اليد. شوفوا دوكا حنا نوزنو des boules تاع 18 غرام. نزلها كاع ونولي معكم. هنا نبوليوهم، هاي كاش تخرج لكم الورده. ناخدو ال moule تاعنا، نديرو شوية فرينه باش ما يلصقناش، نفرغو هداك l'excès تاع الفرينة. ناخدو la boule تاعنا، نديروها شوية فرينه، نديروها داخل هكا، ندخلوها كامل في هذوك الجوانب. سيو دخلوها très bien باش تخرج لكم dessin تاع الورده بزاف شباب. من بعد نديرو هكا، هاي الورده تاعنا كاش خرجت. كملهم كامل واللي معاكم. ها. هاو الصابلي تاعنا مور ما فورميناه، دوك نحطوه يطيب على 180 درجه. تاعنا مور ما وجدو لصقناهم بالمعجون ودرت لهم المعجون تاع le côté و noix de coco. ان شاء الله يعجبوكم.